لا تقلقوا أيها المسلمون، ما دمنا في عصر سلمان الخير وسرور العهد الأمين حفظه الله جميعا. كما أنني أبشركم أنها إن شاء الله أيام تنكشف الغمة عن هذه الأمة، ونعود إلى الحرمين للطواف وللسعي وللصلاة في الروضة الشريفة والسلام على المصطفى عليه الصلاة والسلام، وتعود الأمور كما كانت، فدولتنا أحرص منا على صحتنا وعلى إيجاد البيئة الآمنة السليمة الصحية. ونتفاءل، ومع هذا لا نستعجل في عدم القيود أو التحرر من التقيد بلزوم الإجراءات الاحترازية، لكن يجب أن نحتاط. ونحن لله الحمد والمنة مبشرون مقيم على مرحلة زاهية، فليؤمن المسلمين ويبشروا وهم إلى خير، ويكثروا من الدعاء لولاة أمرنا حفظهم الله الذين يشرفون بخدمة الحرمين الشريفين وخدمة مرتاديهما. ولا أبالغ إذا قلت إن صحة